اليوم عنا شيفروليه افيو، مثل ما مبين واضح بالصورة انه الانجن عم بيعطش، العطشة واضحة. خلينا نشوف شو في عنا جوا بالسكنر. مثل ما مبين هون عنا التشيك انجن لايت مضوى، السيارة ماشية 100 و2000، انجن مضوى والسيارة عم بتقطش، والسكانر عطينا الكود اللي هو B0300. لنتأكد أكتر المشكلة بأي سلندر بدنا نفوت على الانجن داتا، نرجع باك، بنفوت على الداتا ديسبلاي، بنفوت على شيء اسمه مسفاير موجود تحت، مسفاير داتا، نكبس عليها بس لحتى نعرف اي سلندر اللي هو خربان. مثل ما مبين عنا هون سلندر رقم 1، سلندر نمبر 1 كورنت مسفاير عم بعد. هيدا ما لازم يعد، هيدا هلا عم يطلع 2022، لازم يكون زيرو مثل رفقاته اللي تحت منه. اللي حنعمله هلا انه احنا عنا مش صاير بسلندر رقم 1، اول شغله رح نعملها رح نفك البوجي او السبارك بلاك ونشيك عليها. البوجي طاقة، بس تكون البوجي طاقة هيك معناتها انه الكويل كمان تعبان، لازم نغيروا 4 بوجيات وكويل. هلا رح اركب بوجي جديدة، مش حنغير كويل، نغير بس البوجي ولا عينك. يلا رح ندور السيارة نشوف شو حيصير عنا. اكيد التشيك انجن حيكون بعده لانه ما عملنا كلير كود، بس خلينا نشيك على الداتا باراميتر ونشوف اذا القطشة راحت ايه ولا لا، اذا السكانر بعده عم بيشوف قطشة ايه ولا لا. مثل ما شايفين هون سلندر رقم 1 المسفاير عنده صارت زيرو، حتى لو دعست بنزين المسفاير از جون. هذا التصليح بس يكون في عنا بوجيه فاقعة. تفاعل بوجيه لسببين، اول سبب الكويل، بيكون الكويل الكهرباء تاعته مش مظبوطة، يا اوفر فولتج عنا، يا اما في عنا السبب التاني بيكون في عنا لين ميكتشر، يعني كمية البنزين اللي عم بتفوت على الموتور قليلة. بهالحالة يستحسن انه كمان يتنضفوا البخاخات، او مش يتنضفوا، ينفكوا، يعني يتنضفوا، ينحط تريتمنت بقلب الرزفوار. هذا الشي بيخفف من انه البوجيه تطق. لما البوجيه تطق بهذا الشكل، المصطلح العلمي لها هو بيسموها سبارك بلاك كربون تراكينج. كربون تراكينج بس يكون البوجيه مشعورة بهذا الشكل. ان شاء الله يكون هذا الفيديو عجبكم وانفورماتيف، وشكرا للمشاهدة.